بسم الله الرحمن الرحيم. يا يغموش يا يغموش يلغموش يلغموش الغموش الغموش مرغموش مرغموش إيلغموش إيلغموش مرش مرش مربوش مربوش جل الجليل صاحب الاسم الكبير. الأرض بكم ترجف والرياح بكم تعصف والأودية بكم تخفض والجبال بكم تتزلزل واسماء الله نار محرقة محيطة بكم يا عمار هذا المكان وإلا فتذل الملائكة عليكم من السماء بشهب من النار فتقطع منكم الأمعاء وتتركم مطروحين ماتمين مسروفين. الله الله الله. الكلام كلام الله والعبد عبد الله والأمر أمر الله ولا إله غير الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الملك طارش ليس لكم منه راحة حتى ترحلوا من هذا المكان وأعزم عليكم يا معاشر الأرواح والأعوان أن تنزلوا على عمار هذا المكان بالسلاسل والأغلال في أعناق بالهيبة والوقار. اسمعوا وأطيعوا وأطردوهم وأبطلوا حركاتهم واذهبوا عمار هذا المكان وحريمهم وعيالهم من طريق الخدام وسيروا في خدمتي حتى ينتهي عملي بحق كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. هيا اسرعوا بالرحيل في وقتي هذا. الوحى العجل الساعة. بارك الله فيكم وعليكم.